السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، وأرسل إلينا رسوله النبي المكرم سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، ورضي عن أصحابه وتابعيهم بإحسان، فمن سار على سننهم فعلم وعلم أو تعلم. أما بعد، رئيس الحفلة الموقر، أساتذتي وإخوتي، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة مهمة حول الموضوع الوقت هو الحياة فلا تقتلوه. إخواني الكرام، لقد أرشدنا الله في كتابه الكريم على لسان نبيه العظيم إلى أهمية الوقت والتوقيت في حياتنا وأعمالنا، فرسم لنا الأحكام الشرعية وحدد لنا أوقاتها ومواعيد أدائها، وحذرنا من التساهل والتجاوز بها عن توقيتها. وفي ذلك منه سبحانه تعليم وتربية لنا على تنظيم الأعمال والقيام بها في مواقيتها المحددة. قال عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إخواني العظام، إنكم على علم جم بأن تضييع شيء أمر منكر قبيح جدا، ولكن فوق ذلك المنكر أن يضيع الإنسان وقته، لأن الوقت هو النعمة الأولى التي أعطاها الله سبحانه وتعالى للإنسان من نعمه الثمينة، فلذلك هو الأغلى والأثمن والأنفس من كل نعمة، حتى من كل شيء. كما يقول الوزير الصالح يحيى بن هبيرة: الوقت أنفس ما عنيت بحفظه، الوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. وحسبكم أن تعلموا أن الله قد أقسم بالزمن في مختلف أطواره في كتابه الكريم في آيات جمة، وإشعارا منه بقيمة الزمن وتنبيها إلى أهميته، فاقسم جل شأنه بالليل والنهار والشفق والضحى والعصر. قال الله تعالى: فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق. وقوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. وقال أيضا: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. إخواني العظام، إنما السنة المطهرة النجرة، فالبيان فيها أصرح وأوضح وأظهر من الشمس عضوا، فقد جاء فيما رواه البخاري في صحيحه، والترمذي في جامعه، وابن ماجة في سننه، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وكذلك إذا تأملنا في حياة سلفنا الصالح وجدنا أنهم كانوا أحرص الناس على كسب الوقت وملئه بالخير من الخلق، لأن للوقت قيمة عندهم. فمن أجل ذلك قال الخليفة الصالح عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه: إن الليل والنهار يعملان فيه فاعمل أنت فيهما. وقال الحسن البصري رحمة الله عليه: يا ابن آدم إنما أنت أيام، فإذا ذهب يوم ذهب بعض. وقال أيضا: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد منكم حرصا على دراهكم ودنانيركم. أيها المستمعون الكرام، انتهزوا الوقت كل الانتهاز، لأنه كالسيف، فإن لم تقطعوه يقطعكم. فمن أجل ذلك قال الله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. فإذا تفوتنا هذه الفرصة الذهبية لا ينفع شيء سوى الحسرة والندامة. أكتفي بهذه الكلمات، وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.